Recording in progress. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله شركاء وشركات النجاح الأفاضل الأكارم. رح نقدم اليوم محاضرة إن شاء الله تكون قيمة ونافعة للجميع. المحاضرة عنوانها كسر القيود المالية. إن شاء الله تكون الصورة واضحة عنكم. إن شاء الله تكون الصورة واضحة. كسر القيود المادية. كيف تحول عقليتك من موظف تقليدي إلى صانع ثروة. الصفحة التالية تساؤل يستحق التوقف عندنا. هل تعمل من أجل المال أم تجعل المال يعمل من أجلك؟ هذا السؤال البسيط يفرق بين عالمين مختلفين تماما. عالم من يكدح طول عمره أو طوال عمره دون أن يتقدم، وعالم من يبني ثروة حقيقية تخدمه وتخدم عائلته اليوم وفي المستقبل. لن نتحدث عن كسب بضعة ريالات أو دراهم أو دولارات إضافية، بل عن تفكيك وإعادة بناء نظرتنا للمال بالكامل. نظرتنا للمال بالكامل. دققوا على المعلومات والكلمات. الثراء هو عقلية قبل أن تكون رقما. يعني الثراء مو مصاري وأموال، هي عقلية، وهي يعني مثل شيء في مو فيزياء، في شيء نفسي ومعنوي قبل أن يكون مادي. الثراء ليس رقما في البنك. الثراء هو طريقة تفكير، والفقر ليس نقصا في الجيوب والأموال، بل هو برمجة ذهنية. هناك من يملك الملايين بعقلية فقيرة فيفقدها سريعا، وهناك من يبدأ من الصفر بعقلية ثرية فيبني إمبراطورية من لا شيء. مثل أنتم رواد الأعمال، مثلكم أنتم. المال وسيلة، المال ليس غاية. المال وسيلة وزينة للحياة، ومن حقك وحق عائلتك أن تعيشوا حياة كريمة، لكن هذا لن يحدث إلا إذا بين قوسين إلا إذا غيرنا برمجتنا العقلية تجاه المال. صراع العقليتين. صراع العقليتين، الفقير والغني، على مبدأ الأب الغني والأب الفقير. العقليتين. روبرت كيوساكي يقول روبرت كيوساكي عم بيتكلم عن نفسه، أو الكاتب عم بيتكلم عن روبرت كيوساكي. نشأ تحت توجيه شخصيتين متناقضتين. كان عنده أبين، أب غني وأب فقير، كل واحد كان ينصحه بطريقة مختلفة عن الثاني. هذا يقول له سوي كذا وهذا يقول له سوي كذا. شخصيتين متناقضتين كشفتا سر الفرق الحقيقي بين الثراء والفقر. كلام خطير وكلام قوي وكلام مفيد للفقراء أكثر من الأغنياء. الأب الفقير ماذا يقول؟ نظريته وآراءه وأفكاره. حائز على الدكتوراه. الأب الفقير معه دكتوراه، أعلى الشهادات الأكاديمية، لكنه عاش يعاني ماليا طوال حياته. الجهد موجود لكن المنظور غائب. الأب الغني ماذا يفكر؟ كيف يفكر؟ لم يكمل تعليمه التقليدي. ممكن معه إعدادية، ممكن معه ابتدائية، ممكن معه ثانوية وما كفت جامعة ولا درس بجامعات مرموقة، لكنه أصبح من أثرى رجال الأعمال. روبرت كيوساكي معروف من أثرى أثرياء، يعني بنقول بعد شو اسمه درجة ثانية أو ثالثة بعد إيلون ماسك، اللي فقد نص ثروته خلال يمكن 90 يوم أو 35 يوم. أسهمه نزلت من مليار، من تريليون 400 مليار إلى 750 أو 35 مليار. تمام. إذن لكنه أصبح من أثرى أثرياء رجال الأعمال. الفرق لم يكن في الجهد، في العضلات، في المجهود البدني، بل في الكلمات والمنظور. الفرق الحقيقي بين الأب الغني والأب الفقير لم يكن في الجهد أو حتى في الذكاء، بل كانت في الكلمات التي يقولها لنفسه أو يقولاها لأنفسهما، الأبين الغني والفقير. خلينا نجي على المنظور المالي للمقارنة. المنظور المالي لشو؟ للمقارنة. خلينا نقارن بيناتهم لنشوف. الكاملة. النظرة للمال. الأب الفقير شلون بينظر؟
والأب الغني أن شلون بده ينظر. خلينا نتكلم عن نظرة للمال. الأب الفقير حب المال هو مصدر كل الشرور، إذا حبيت المال فأنت شرير. هم بنقولوا المصاري بتعمل مشاكل. طبعا هي نظرة الأب الفقير، مو نظرة كل الناس أو نظرتنا نحن. الأب الفقير حب المال هو مصدر كل الشرور في الأرض. الأب الغني نقص المال والفقر هو سبب كل الشرور والمشاكل. شوف المجتمعات الغنية، الحارة والبيئة والحي والمكان والأطفال تبعهم، والأحياء الفقيرة المعدومة المكتظة بالأولاد وبخلفوا وبكتروا أولاد. شوفوا نسبة أنتوا قارنوا، ما بدي أحكي أقول كذا كلمة نسكر اللايف أو نسكر الفيديو نعمل. شوفوا وين العقليات تختلف. لا، حي أغنياء وحي فقراء. هل يا ترى نفسه؟ الأطفال نفسهم؟ المشاكل نفسها؟ القيود نفسها؟ القصص والحكاية بتصير هون نفسها اللي بتصير هون؟ صح ولا لا؟ ما بدنا نذكر كلمات نقيد الفيديو. إذا الأب الغني يقول أنه نقص المال هو سبب الشرور. الفقراء بسووا مشاكل أكثر من الأغنياء، مشاكل وأحداث صغيرة وكبيرة وكثير من الأمور. الأسرة والالتزامات. الأب الفقير: أطفالي ومنزلي هم سبب عدم قدرتي على المخاطرة، لأنه عندي بيت وعندي مرة وعندي أطفال وعندي التزامات، ما عم بقدر أعمل ثروة، ما عم بقدر أشتغل، ما عم بقدر أطلع، ما عم بقدر أسوي. الأب الغني شو بيقول؟ أطفالي وعائلتي هم الدافع الأكبر الذي يجبرني على الاستثمار والاستمرار. لأنه عندي أطفال فلازم أسوي. مثل بيجونا بعض الأعضاء: والله لأنه أولادي صغار ما عم بقدر أطلع، والله لأنه عندي عيلة صغيرة، والله ما عم بقدر أشتغل، والله لأنه أنا فقير. هي كلها مبررات من ناحيتك منطقية، لكن إذا نجي على الواقع بنقدر نلاقي حلول، بنقدر نلاقي لها حلول. بنجي على المواجهة والتحديات. الأب الفقير ليس بوسع القيام بذلك، هذا فوق طاقتي، هو ما بيتحمل، ما بقدر، ماني فاضي، متعب. الأب الغني: كيف يمكنني فعل ذلك؟ وما الذي أحتاجه لأصل إليه؟ أعطوني الطريق، أعطوني الحل، أعطوني الوسيلة، أعطوني الطريقة وأنا بدي أوصل للثراء وللغنى. الفقير بيلاقي أسباب، حجج، لأنه ما يقرب وما يغنى ويصير غني. لكن الأب الغني نو، قولوا لي كيف بوصل، أعطوني الطريقة، ساعدوني، بتعلم، بسوي، بعمل. خلينا نجي على الهدف من التعليم. الهدف من التعليم. الأب الفقير: ادرس يا ابني لتجد شركة جيدة تعمل بها موظفا مرموقا. الأب الغني: تعلم جيدا يا بني لتجد شركة جيدة تشتريها وتديرها وتكون أنت مالكها. شوف الجملة، ركزوا عليها، خذوا لقطة شاشة. الهدف من التعليم عند الفقير مشان تاخذ شهادة كبيرة وتتوظف في شركة كبيرة ويكون عندك راتب محترم وتأمن على مستقبلك. الغني: تعلم منيح، تعلم، مو ادرس هنيك، ادرس هون تعلم. تعلم يعني مهارة، يعني خبرة، يعني اليوم ممكن يكون كهربجي مثل الدكتور، ممكن يكون ميكانيسي السيارات، ميكانيسيان السيارات مثل مهندس الميكانيك، وبل ممكن يكون أحسن. لا يزعلوا من المهندسين. تمام. التعامل مع المخاطر أو المخاطرة. شوف الفقير ما بيخاطر بس الغني بيخاطر. قلبه شفت. طبعا لا ندعوكم إلى المخاطرة، ولكن هي الحقيقة. الأب الفقير: العب في الجانب الآمن دائما وتجنب المخاطر يا بني. تماما. الأب الغني: تعلم كيف تفهم المخاطر وتديرها بذكاء. الفقير بيقول له بعد عن المشاكل، مو خيو بعد عن المشاكل وغني له، بعد عن الشر وغني له، لأنه بيعتبروا المال شر. بعد عن الشر وغني له. جميل. عجبكم الحديث؟ خلينا نجي على السلايد يلي بعده. درس الحياة القاسي. درس الحياة القاسي. يا أخوتي، يا أعزائي، شوف هذا الطفل الفقير كيف عم يجمع ويعمل ثروة. عندما طلب الكاتب في طفولته تعلم صناعة المال، قام الأب الغني بتوظيفه براتب ضئيل. يعني أنا بكتاب اللي قريان كتاب الأب الغني والأب الفقير بيعرف شو معنات. أنا اليوم حبيت أصير غني منذ طفولتي. معلمي أو أبي بعتني عند مربي شغلني براتب ضئيل، يعني مثل أعطاني باليوم $1 وأقل من $1 أشتغل عنده.
ليش؟ لأتعلم مهارة، مو لأخذ شهادة جامعية، لأتعلم مهارة. أو هون كاتبين 10 سنتات براتب ضئيل جدا. 10 سنتات طبعا هذا الحكي يمكن صار له 30 سنة، يعني بما يعادل أكثر من دولار هلا. 10 سنتات للساعة الواحدة. في أعمال التنظيف والأعمال الشاقة بعد أسابيع شعر الطفل بالملل، يعني بيشتغل ب10 سنت بالساعة. شعر الطفل بالملل والإحباط الشديد، وطالب بزيادة راتبه أو بستقيل. يا بتزود راتبي. الطالب هذا الصغير الطفل طلب من معلمه يعطيه راتب زيادة أو ببطل شغل. أنا تعبت مليت، ما عاد أتحمل الفقر والراتب القليل، المردود القليل. يا رواد الأعمال جماعتنا، يا رواد الأعمال، المردود القليل، الدخل القليل. هذا الدخل القليل رح ينمو. صبرا صبرا آل ياسر، صبرا إن موعدكم الجنة. إذا في أعمال تنظيف شاقة بعد أسابيع شعر الطفل بالإحباط الشديد وطالب بزيادة راتبه أو الاستقالة. وهنا كان الفخ الذكي والدرس الحقيقي الذي غير حياة هذا الطفل للأبد. الغضب والإحباط اللذان شعر بهما الطفل هما نفس المشاعر التي يشعر بها الموظف العادي كل نهاية شهر. دوم هذا الراتب، الدنيا برا لبت لب، ونحن راتبنا هو بزودونا اياه بالسنه مره، بالسنتين مره. بتتذكروا رواتب بلادنا كل 4 5 سنين 3 سنين تجينا زياده رواتب، بس بالمقابل الاجارات والتضخم والاكل والشرب والخضره واللبس والطبابه والمواصلات والمحروقات وكله، والطاقه كلها بالنار. فكنا عايشين من القله، لانه عملنا ما عم ينمو، عملنا ثابت، عمل تقليدي. أما رواد الأعمال يضغطوا على حالهم شوي، يجتهدوا شوي، يتعلموا شوي، دخلهم بيزداد على نشاطهم. ما له علاقة بالدولة، ولا له علاقة بمدير، ولا له علاقة بمؤسسة. له علاقة فيك أنت وفيني أنا. أنا فيني أزود دخلي كل شهر، وفيني أزوده كل شهرين، وفيني أزوده كل 6 شهور، وأنا على كيفي. وفيني ما أزوده طاول أنام هيك، ما أحرك ساكن. رواد الأعمال عندكم فرصة عظيمة، جماعتنا الدي اكس ان عندكم فرصة كتير كبيرة تحققوا ذاتكم وتعملوا دخل متنامي عم ينمو. الفريق عم يكبر، الأجيال عم تتصاعد، رتب عم تطلع. الغضب والإحباط اللذان شعر بهما هذا الطفل هما نفس المشاعر التي يشعر بها الموظف العادي كل نهاية شهر. لكن القليلين فقط يدركون أن الحل ليس في تغيير صاحب العمل، أغير معلمي وأغير معملي ولا شركتي ولا وظيفتي، بل في تغيير طريقة تفكيرك للأعمال. يا صديقي العزيز، فخ سباق الفئران. مين فيكم بيعرف سباق الفئران أو حلقة الفئران؟ بجيبوا حلقة إطار، بحطوا فيها فار، بضل بيرقد بأقصى سرعة وهو مكانه راوح. حلقة دائرة وفيها فأر، وضل بيرقد لكن الإطار عم يدور، هو مكانه. يعني هيك شبهوها، مو أنا. القادة والرواد الأعمال والجماعة اللي بيتكلموا بالأموال والبزنس قالوا شبهوا الموظف بالفأر، مثل فأر تجارب. بضل بيركض ما بحصل شيء. قوت لا تموت. العفو من هالكلمة، لكن هذا كلام تجاري، هذا كلام بزنس، هذا كلام بالجامعات بيعلموا. حلقة الفئران أو سباق الفئران أو فخ الفئران. المالي طبعا، المالي مو الأخلاقي والكذا والكذا. راتب منخفض، استقالة، راتب أعلى أو كذا. يا راتب أعلى يا بس يعني الوضع سيء جدا. خلينا نقول معظم الناس يشتكون من قلة الرواتب، وإذا لم يحصلوا على زيادة يستقيلون، يبحثون عن وظيفة أخرى بنفس العقلية. لكن الحقيقة أن الوظيفة الجديدة براتب أعلى ستزيد من مصاريفهم فقط. صح بدي ياخذ راتب زيادة شوي، ما راح يصمد منهم شيء لأنه ما عنده عقلية استثمار، بده يصرفهم هون وهون ويتبهنك فيهم، يطلع سيرانات ومشاوير، وتجعلهم يدورون في حلقة مفرغة طوال اليوم. وبنرجع لحلقة الفئران، الفخ. العائق الأكبر يا أخوتي، العائق الأكبر، شو هو العائق الأكبر اللي بيعيق عملنا ونجاحنا؟ الخوف والحاجة. السجن العاطفي للموظف. عاطفة الخوف شو بتقول؟
الخوف من عدم سداد الفواتير والديون يجعل الشخص يتشبث بالوظيفة. بس أترك بتبهدل، بس أترك الوظيفة تقلع، بس ما يقلعني المعلم لأنه علي ديون وعلي أقساط، وآخذ البراد بالدين وبالأقساط، وآخذ مكيف ومشتري لبس وجايب كنبة، مثال يعني، آخذ تليفون بالتقسيط، داخل جمعية ومظبط أموره، يعني خايف إنه يترك الوظيفة وينطرد منها. ليش؟ لأنه موظف تابع للآخرين. أنت مصيرك معلق بشخص، كلمة منه بتصير برا أوت. لا تكونوا موظفين. أنا بحترم الموظفين، وأنا من الأشخاص اللي كان موظف لسنوات طويلة في سوريا. شو حصلت؟ لاجئ ببلاد الله، لا وظيفة ولا تقاعد. خلينا نكمل. الخوف من عدم سداد الفواتير والديون يجعل الشخص يتشبث بالوظيفة كطوق نجاة، حتى لو كانت هي نفسها تغرقه ببطء. الأمان الوهمي للراتب الثابت يخدر العقل. شوف الكلمة، أنا كثير بهتم بحبها. الأمان الوهمي للراتب الثابت. إيه مخيو، بعرف أنا بالأخير، أنا خليني أشتغل شغل تقليدي، بعرف آخر الشهر بده يجيني هذا المبلغ، بعرف كيف بوزع مصاريفي، الإيجارات والفواتير والأمور. هذا وهم، هذا مخدر لك. الراتب مخدر، مشان ما تشتغل على أحلامك، مشان ما تشتغل على طموحاتك. يا عزيزي يا عزيزتي. إذن هذا الأمان الوهمي للراتب الثابت يخدر العقل ويعطل التفكير في البدائل. هذا الخوف، عاطفة الخوف. عاطفة الحاجة ماذا تقول؟ الحاجة للمال السريع في نهاية كل شهر تجعل الإنسان يطارد الراتب بدل من بناء مصدر دخل حقيقي إضافي. بتطارد الراتب عشان يجيك أخذته وصرفته، 4 5 أيام 10 أيام، بنقعد 20 يوم على الدين وعلى الأقساط كمان، بنرجع هيك لحلقة الفئران. يسألوا تشات جي بي تي، اسألوا جيميناي، اسألوا ما هي حلقة الفئران الذي يتكلم عنها رواد الأعمال أو جماعة المال والأعمال. حلقة الفئران، رح تاخذ محاضرات كاملة عنها. شيء مرعب. الموظف عم يدمر حاله بنفسه، بالأخير بقول مالي حظ. هيك حظي أنا ولدت بعيلة فقيرة، أبوي موظف، أبوي كذا، أمي كذا، عيلتي كذا، نحن فقراء بدنا نضل فقراء. ممنوع من الفقراء يطلع حدا غني. اغلب اللي صاروا مليونيريه واغنياء واصحاب شركات كانوا من بيئه فقيره ومتواضعه. نسبه كبيره منهم، انا ما راح احكي اللي ولد غني وضل غني، عم بتكلم عن كثير اشخاص عصاميين بداوا من الصفر ومن تحت الصفر ومن الدين، سافروا هاجروا، كان عندهم فكره، هالفكره طوروها برمجوها، حدا تبناها، دخلوا بشراكه مع الناس، فتحوا مؤسسات وشركات من فكره بسيطه، من فكره بسيطه صار عندهم ثروه. اذا والنتيجة يصل لعمر 60 أو 65 ليتقاعد ليكتشف أنه أمضى. شوف هي مش قد بتخوف العبارة. ويصل لعمر 60 ليكتشف أنه أمضى عمره يبني مشاريع الآخرين بدلا من أن يبني مشروعه الخاص. وكلمة يا ريت ما بتعمر بيت. ارجع يا علي لسن 20 وابدأ من جديد بعقلية الموظف أو بعقلية رائد الأعمال. ما رح يرجع العمر، العمر ما بيرجع. انت عمرك 40 40، ممكن شبابك يبين 30 اوكي، لكن عمرك 40، عمرك 50 50، ما رح يصير 30 ولا 25 ولا 35. عمرك 60 60. ديروا بالكم، كل يوم عم بيروح من عمركم بدون استثمار، بدون تفكير، بدون عمل، بدون تضحية لأجل مشروعكم الكبير، لأجل مستقبلكم وأطفالكم. مستقبلكم واطفالكم، يعني انتم كمان، مو بس اطفالكم. والله بدي اشتغل مشان اولادي، لا، اشتغل مشان نفسك، اشتغل مشان زوجتك. انت البس وتهنى وانبسط وسافر واشتري تليفونات واشتري سيارات واشتري اراضي، استمتع بالارض وبالدنيا مثل ما الله اعطاك كل شيء لك وحلل لك كل شيء. اشتري واجتهد وقول يا رب وتوكل على الله، وراح توصل لنتائج عالية إن شاء الله. الخوف من النتيجة. خلينا على صفحة 9 نقول السر الحقيقي للأثرياء، وهي قاعدة ذهبية. شوفوا الأصول، شوفوا الالتزامات. هذا الميزان، الأصول أقوى. الالتزامات هي الفواتير وشراء وسيارات. العقارات تعتبر من الأصول، الأسهم تعتبر من الأصول. السيارة ما هي من الأصول، تشتريها ب20,000 تبيعها ب10,000، غير الأعطال وغير المشاكل وغير مصروفها كبنزين وصيانة وضرائب.
البيت ممكن تاخده حقه اليوم 100,000، بعد 10 20 سنة حقه مليون، نص مليون، 500,000. استثماره فيه، منه فيه. تشتري ذهب، تخزن ذهب، بعد فترة تبيعه. تاجر تدخل بأسهم شركات ناجحة، ممكن. ما راح اتكلم كثير بالاصول، لكن الاصول معروفه. تشتري عقار، ارض بور، ارض بمكان حلو، قابل بالمخطط تدخل قريب على البلده، خارج المخطط رخيص، بعد فتره بدخل بالتنظيم، بصير بنايات، بصير مواقع حلوه، مدارس، مشافي، طرقات. ارضك المتر اللي اشتريته مثلا، مثال ب 300 دولار، بكره بصير المتر ب 3000 دولار. استثمار، هي اصول. تمام. قاعده ذهبيه واحده تفسر كل الفرق: الأثرياء لا يعملون من أجل المال، بل يجعلون المال يعمل من أجلهم. الموظف يبيع وقته وجهده مقابل مبلغ محدد ومحدود الأثر، ما له قيمة وما له أثر، مبين المال. أما صاحب العقلية الثرية فيبني نظاما ينتج المال بشكل مستمر حتى حين ينام الإنسان، هذا الرائد الأعمال، حتى حين ينام دخله ينمو. الفرق ليس في كمية العمل ولا في المجهود ولا في الزمن ولا الساعات اللي عم تشتغلها، بل في نوعية التفكير وطبيعة ما تبنيه. شفتوا السر الحقيقي؟ خلينا نروح على السلايد 10. الأصول مقابل الالتزامات. في أصول وفي التزامات. ما هي الأصل أو الأصول اللي بتجيب أرباح؟ أي شيء يضع المال في جيبك بشكل مستمر ومباشر: الاستثمارات المدرة للدخل، المشاريع الناجحة والتجارة، العقارات المؤجرة، المحتوى الرقمي والملكية الفكرية. عندك شعر، عندك بيت، عندك قصيدة، عندك لحن ممكن تبيعه، عندك أفكار. هلا أنا عم بتكلم، بعطي أفكار. هالمحاضرة ممكن الناس تشاهدها، تجيب مشاهدات، أربح مصاري. كل ما شاهد هو بربح مصاري، كمشاهدات على اليوتيوب، كمشاهدات على التيك توك. أنا عم بتكلم، أنا ماني صاحب محتوى رقمي، لكن في أصحاب بيقدموا خدمات، بقول له ميزه بالانستغرام تعمل كذا، ميزه بالتيك توك تعمل كذا، ميزه بتخلي تجيب لك مشاهد باليوتيوب. قدم محتوى. هالمحتوى كل ما الناس شاهدته مهتمه بهالامر، عم بتجي مشاهدات، عم بتجي ارباح، عم بتدر له ارباح. هو نايم عمل الفيديو، تعب عليه 4 5 ساعات مونتاج وتظبيط وفكره، حطه على اليوتيوب، حمله، راح حط راسه ونام، راح غط شهر رجع جايب 4 5 مليون مشاهده، عملت له 10,000 دولار. صلى الله وبارك، خير وبركه. هو نايم. هي من الاصول تعتبر. ما هي الالتزامات؟ اي شيء يسحب المال من جيبتك. جبتك باستمرار. قروض السيارات الفارهة، بتروح بتشتري بدل ما سيارة عقد مصراتك ب 1000 2000 يورو، بتروح بتجيب لي سيارة ب 40 50 ألف، تتبهور وتشوف حالك فيها قدام رفقاتك. المصاريف الاستهلاكية الزايدة. نحن اليوم ممكن ناكل اكل معقول ومنطقي وفيه كل الفيتامينات والبروتينات، بين اروح اجيب سفر وعزايم واكل بالمطاعم واروح على الشاليهات واروح على كذا، مصاريف بلا طعمه وانا وضعي فقير. البيوت الكبيرة ذات الفواتير الثقيلة وأنت موظف معتر. الاشتراكات غير المنتجة. أي اشتراك، بشترك بنادي وما بروح على النادي، بشترك بالترين وما بركب الترين، بشترك، يعني اشتراكات ما لها طعمة. خلينا نروح على السلايد ال 11. كيف يتصرف كل مستوى مالي؟ كل مستوى من مستويات المال كيف بتتصرف؟ المستوى الأول: الفقراء ينفقون كل المال على المصاريف اليومية والاستهلاك، أكل وشرب وشغلات بسيطة. بجيب خبز وبجيب خضرة وبجيب فواكه، بجيب لحمة، كذا كذا كذا. بدفع فاتورة انترنت، فاتورة التليفون، أجار الكهرباء، المي، وهيك سلام عليكم، خلص. ينفقون كل المال. المستوى الثاني من الطبقة المتوسطة العقلية شوي: يشترون التزامات مالية معتقدين أنها أصول. بيشتروا التزامات بيفكروا أنه هي أصول بدها تجيب له أرباح، مثل السيارات بالأقساط. بيشتري سيارة بالقسط، مقتنيات فاخرة، سيارة غالية، قسط. بيشتريها بالأقساط، بيكون حقها 20,000، بيشتريها ب 30,000، عنده 10,000 زيادة. بعد فترة، بعد سنة، صار عمره نقص، بده يجي يبيعها، هو أخذها ب 30 بس سعر الحقيقي 20، ونزل من سعرها من عمره انه مستعمله، صار حقها 15 17. خسر كم؟ خسر نص القيمه. من اصل 30 ما راح تنباع معه ب 15 وب 16. خسر ولا ما خسر؟ خسر. فمعناته شوف، على قد بساطك مد رجليك مبدئيا، على قد بساطك، لا هيك تفتح لي رجلك عامل حالك ابو زيد وابوك فلان. طيب، اوكي. المستوى الثالث: الأغنياء، وهدول نحن لازم نهتم بأفكارهم. هدول اللي بنشوف شو بيشتغلوا بنعمل مثلهم، شلون بيفكروا بنفكر مثلهم، فكر كما يفكر الأغنياء. يشترون الأصول أولا، ثم يستخدمون العوائد لشراء الكماليات. أنا بتجيني أرباح، من أرباحي، مو من الأصول، ما بنقص من رأس مالي، من أرباحي بشتري الكماليات. ممكن أشتري فازة فخمة، لوحة فنية لفلان فنان، تمام. ممكن أحوي قطعة أثرية
من الارباح مو من الاصل. ما بنقص راس مالي. مو انا راتبي 2000 بروح بصرف ال 2000 على شغلات فاضيه، بشتري لوحه وبعدين باكل بشرب هواء. صح. فانتبهوا للنقطه. الفقراء ينفقون كل درهم ودينار على المصاريف اليوميه. الطبقه المتوسطه تشتري، هذا ملخص، تشتري الالتزامات وتظنها اصولا. اما الاثرياء فيشترون الاصول اولا، ثم من عوائدها يشترون الرفاهية لاحقا، فتلاقيهم أغنياء ورفاهية وكل شيء موفر لهم. الخلاصة العملية، ثلاثة أسئلة تغير حياتك المالية. السؤال الأول: هل هذا أصل أم التزام؟ هذا الأمر اللي أنا بدي أقوم فيه، هذا الشيء. قبل أي إنفاق أو أي قرار اسأل نفسك: هل هذا سيضع مالا في جيبي أم سيسحبه من جيبي؟ هذا سؤال مهم البسيط، قادر على تغيير 80% من قراراتك المالية. احفظوها، خذوا سكرين شوت لها. هل أبني نظاما أم أبيع وقتي؟ أنا النظام بيساعدك، النظام بيخليك أنت ونايم، أنت مسافر، أنت ما نكون يدر لك أرباح. نظام، النظام غير الوظيفة. النظام يجيب لك أرباح، الوظيفة إذا ما تداوي ما في راتب، ما تشتغل على رأس عملك، تكون موجود، ما بتاخذ ولا درهم ولا دينار. الوقت محدود، وبيعه فقط يضمن دخلا محدودا. هذا الوسط، بتبيع دخلك، تشتغل باليومية بالشهرية بالراتب بالساعة، أنت عم تبيع وقتك مقابل المال. ابدأ اليوم بالتفكير: ما هي المهارة أو المشروع الذي يمكن أن يعمل بدونك في المستقبل؟ يعني أنت مانك موجود على رأس عملك فيزيائيا جغرافيا. أنا قاعد ببيتي هلا عم بسجل فيديو، بكره بنزله لفريقي بتدربوا عليه بيستفيدوا منه، وانا جالس ما في داعي لا اروح لعندهم لا يجوا لعندي، وعم بدير فريقي ب 180 دوله بالعالم من خلال برنامج الزوم او من خلال برنامج اليوتيوب او الجوجل ميت او من اي برنامج. وانا وجالس على البحر، انا وجالس باي مكان بالعالم، بالحديقه، انا ومسافر على الطريق، انا بدير عملي واعمالي. خلينا نركز على النقطه الثالثه، دائما الثالثه هي مهمه. ما هي الكلمات التي اقولها لنفسي مشان تطبق بالمستقبل؟ لأنه كلامك يصبح أفعال. الأفكار كلام، أفعال، وبتصير حال وبتصير عادة. راقب حديثك الداخلي. هل تقول لا أستطيع؟ أنت فاشل. غير كلمة لا أستطيع ومستحيل وصعب وما بنجح. كيف أستطيع؟ الأغنياء يقولوا كيف أفعلها، الفقراء بيقولوا ما بقدر، صعبة علي، دمرت حالك بحالك، ما حدا أفعل. الفقير فقير من جيبته، الفقير فقير من نفسه. الله غني مغني. طيب الله مغني والشيطان يعدكم الفقر، الله مغني والله غني والشيطان يعدكم الفقر، معناته أنا بعمل شيء غلط يتوافق مع الشيطان فأنا فقير. لو أعمل شيء منيح يتوافق مع عقليتي وقربي من الله، هاي كلام ممكن شوي له أبعاد خطيرة نوعا ما، إيجابي، أنا ممكن أصبح غني لأنه الله غني، الله غني ومغني. تمام، خلينا قبل ما ننتهي. أوكي. راقب حديثك الداخلي. هل تقول لا أستطيع؟ غيرها. وين راحت الشبكة؟ ثواني. عفوا، وين راحت الإنترنت؟ سوري، هاتوا احصروني. خليني ألغي المشاركة. ألغي المشاركة. أوكي، خليني أبدأ من جديد. أه... أوكي هون. أوكي. أوكي، أغيرها. كيف أستطيع؟ الكلمات تبرمج العقل. الكلمات تبرمج العقل. الكلمات تبرمج العقل، والعقل يشكل القرارات، والقرارات تصنع المصير. الجزئية ما قبل تقريبا الأخيرة: تغيير البرمجة الذهنية. تغيير وضعنا المالي لن يحدث بتغيير وظائفنا. يعني أنا وضعي المالي ما بتغير إذا غير وظيفتي، من هالمعمل لهالمعمل، من هالشركة لهالشركة، من هالورشة لهالورشة، من هذا الأمر لهذا الأمر، لن يتغير. أو زيادة، والله زيد لي راتب تحسن وضعي، لا، رح تزيد التزاماتك، رح تزيد مصاريفك فقط لا غير. بل يبدأ بتغيير الكلمات التي نقولها لأنفسنا. تبدأ من نفسك: أنا أستطيع، أنا أقدر، الله وهبني العقل، الله وهبني الإيمان، الله وهبني الصبر.
وإعادة برمجة طريقة تفكيرنا تجاه المال والفرص والمخاطر. والخطوة الأولى لا تبدأ من البنك ولا من صاحب العمل، بل تبدأ من هنا، من داخلك ومن داخل عقولنا أو من داخل عقلك. كل إمبراطورية ثروة في التاريخ بدأت بفكرة وقرار واحد وإيمان راسخ بأن الواقع الحالي ليس نهاية الكون ولا نهاية القصة. دعوة عملية للتغيير. هي الدعوة شو بتقول؟ أطلب من كل واحد منكم اليوم أن يراجع خطته المالية بصدق تام. استخدم عقلك لصنع الفرص. دعونا نستخدم عقولنا لنصنع الفرص ولا ننتظرها. التفكير في كيف أستطيع وليس لا أستطيع، بدلا من لا أستطيع، أو هو التحول الجوهري الذي يفرق بين الأثرياء وغيرهم من الفقراء والناس. طور مهارة تبني بها. أصلا نحن ما في داعي لأن منطور مهاراتنا بعملنا كوننا نحن أعضاء. اخترنا المشروع، باقي الالتزام والانضباط والتعلم. نحن اخترنا المشروع واخترنا المهنة اللي بدنا نشتغلها. لا تنتظر الفرص، اصنعها بنفسك. ابدأ بتطوير مهارة واحدة يمكنها أن تتحول إلى مشروع أو دخل مستقل. المهارة هي أثمن رأس مال ممكن تملكه، هي أعلى من الشهادة الجامعية. المهارة. التزاماتك الحالية، أو راجع التزاماتك الحالية. اكتب قائمة بكل ما ينفق أو كل ما بتنفقه أنت. اكتب بقائمة أنا صرفت كذا. اعرف مصاريفك، اعرف دخلك مؤقتا لحتى يتحسن وضعك. كم منها أصول وكم منها التزامات. تستهلك دون عائد. الوعي بالواقع هو أول خطوة نحو التغيير. الوعي بالواقع يعني أنت عندك دخل قليل وبدك تشتغل معنا ريادة أعمال. شو بدك تنجح؟ لازم تعرف تبرمج حياتك وتنظمها. تخصص جزء من أموالك، تخصص جزء، نحن بنقول بين 15 و 20% للاستثمار. تستثمر، بتخلص من الفقر، بتخلص من الدين، بتخلص من كل شيء. خليني أختم بهالخاتمة الحلوة. ما هي العبارة التي تصف وضعك اليوم؟ أنا شو وضعي؟ أنت شو وضعك؟ أنت شو وضعك؟ ما هي العبارة التي تصف وضعك اليوم؟ ما هي الفكرة أو العبارة التي شعرت أنها تصف وضعك الحالي أنت من العبارات اللي قريناها كلها، وتحتاج إلى اتخاذ قرار فوري لتغييرها الآن؟ يفتح المجال للأسئلة إذا حابين تسألوا بنهاية اللقاء. أهلا وسهلا بالجميع. شكرا وتقديرا، مع خالص التقدير والمحبة، أخوكم محدثكم علي شعبه. فيا أخواني الأعزاء، كل شيء شاهد هذا الفيديو، كل شيء شاهد هي المحاضرة القيمة. بتمنى منكم تشاركوا الفيديو وما تنسونا من التعليقات الإيجابية، وأيضا تشتركوا بالقناة لحتى يوصلكم دائما كل شيء جديد. مع تحياتي، أخوكم علي شعبه.